تن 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 تن. إيه. يا جميلة قامي طويل والله ودي اطلع برا بس حر قيض يا بسو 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 علي. لا خلنا حليب شيء. يا جميلة قامي طول حالي طال تينا اللي سواتها. يلا يا ورع يا ورع يا ورع قم. الحليب وين؟ حليب شيء؟ أحد يبى؟ ليش تخونني وتخلص؟ مرة من المرات كان في واحد مسافر، وبعد ما سافر. السلام عليكم. السلام، ايش فيك؟ ها؟ ايش فيك؟ بسم الله عليك، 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 بسم الله عليك. ايش فيك؟ اقرا عليك، اقرا عليك. صب عليه شو اسمه الشاهي. سحبته لقيته القص راقد وسحبه برجله. لقيته القص راقد وسحبته برجله؟ طيب. اطردني ترى، دخل داخل يديه. ايه هو اللي يطلع وجهه الثاني، بسم الله الرحمن الرحيم. كذا عفط وجهه. لا نفس، تقدم خشمه ودخلت اذانيه وعيونه غطست. تعال تعال بعد لك واحد نسافر وما ادري ايش صار فيه، تعال خلينا نولف سالفه لين تجيني، يلا. يا عزتي ذا الغزال، الحمد لله ماني بغزال. شوف شوف لعبوا في رجيلاته يا بريحان، يا بري كبدي، حتى بطنه يحزموه يذبحوه من الجوع. تعال خليني بعلمك يا معجب. بجيك يا هذا يا طويل عمره واحدنا والله ما ادري ايش صار فعله، بس تعال تعال. ايه يا جميلة قامي يا طويل حال طاوي عزتي للي سواتي عزتي له وش انتي مكاسر عود جاوي ملبسش سندس وثوبش سلسبيله. هي انا زي اللي قهوه واجيك. بعدين وش ذا الطقم ذا ازرق وابيض مسبح اطفال؟ يا اخويا يا خي ما شفته مع السوق يا خي، ولا ذكر لي لو بحضرة جنبه. الله يبلى من بلاني وانا الله لا يوفقهم حاطين هنا. ايه يا ولد الله لا يوفقهم. يا اخوي وش كنت بقول؟ لا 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 معجب. ها؟ عند كبها كحيلان كان غاطس وسطها. ايش؟ كحيلان كان وسطها. ذمتك؟ اي والله. ساعة فتحت العلبة يظهر علي الفار وانا الصكها في الجدار. احنا عندنا فارين في القرية، لا والله ثلاثة. اثنين في الغرفة وواحد في المطبخ، اللي في المطبخ ماتوا كل الفيران الا هو. دخل معجب برضو، جلست في البث الحالي. يلا ما عليه، وش حالكم يا الربع؟ عساكم طيبين. حاب اوجه رسالة اني اشكر فيها الجمهور، واشكر فيها امي وابوي، واشكر فيها فريق الدعم، واشكر فيها عماني وخوالي، واشكر فيها ربعنا وجماعتنا، واشكر فيها الربع كلهم، واشكر فيها العالم وخصوصا الجمهور، واشكر فيها يا الربع. خلاص يا ربع، انا متعود اني اجلس على البث، اما اذب على واحد ولا يذب علي، اما اقحص فيه ولا اقحص فيه، بس ما يصير. المهم خليني بعلمكم، انا اسولف انتم كنكم حولي، عرفتوا؟ هذه مرة من المرات انا رايح ان شاء الله، رايح ان شاء الله، لا ان شاء الله لازم اقولها في فعل حاضر، هذا فعل ماضي يعني الحمد لله قد راح، فعل اي فعل ماضي قد راح. فاقول لكم رايح صوب ديرتن، والله اني ما ودي اذكر اسمها، والله اني لا رحت ولا ابغى اركب سالفة، بس انا ما اقدر، انا ابغى اركب سالفة، ابغى اجيب سالفة بس ما اقدر، عقلي ما يتراكب اني اجيب سالفة، انا عقلي يراه يفكر اني اشرب الحليب هذا اكمله الكاس هذا، بس اني ابي اركب سالفة ما اقدر. معجب تعال زعلي الله يرحم والدي، والدي كم معجب؟ معجب في احد قام من الشباب وراك خله يجي. ها؟ اسمع معجب، ارحب. وشيني صغير مد لي يدك بشوف يمناك، صغير مد لي يدك عاد شفناك، صغير مد لي يدك. هلا هلا اي اي او طري. معجب ارحب. تصدق مرة من المرات ايه يا اخوي، والله الذي لا اله الا هو، ان اول 10 دقائق من بعد ما اقوم اني ما اعرف، اول ساعة هذه يضربها على جنب. انا بعد ما اصحى احسب ساعة كاملة لين تشبك الفيوزات. انا فيوز، انا راسي فيه 16 فيوز، 14 خربت.